قال مجنون ليلى قيس بن الملوح: تذكرت ليلى والسنين الخوالية وأيام لا نخشى على اللهو ناهيا. تذكرت ليلى والسنين الخوالية وأيام لا نخشى على اللهو ناهيا. ويوم كظل الرمح قصرت ظله بليلى فلهاني وما كنت لاهيا. بذمدين لاحت نار ليلى وصحبتي بذات الغضا تسجي المطي النواجيا. فقال بصير القوم علمحت كوكبا بدا في سواد الليل فردا يمانيا. فقلت لهم بل نار ليلى توقدت بعليا تسامى ضوءها فبدا ليا. فليت ركاب القوم لم تقطع الغضا وليت الغضا مشى الركاب لياليا. فليت ركاب القوم لم تقطع الغضا وليت الغضا مشى الركاب لياليا. فيا ليل كم من حاجة لي مهمة إذا جئتكم بالليل لم أدر ما هي. وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن ألا تلاقيا. لح الله أقوام يقولون إننا وجدنا طوال الدهر للحب شافيا. وعهدي بليلى وهي ذات مؤصد ترد علينا بالعشي المواشيا. سقى الله جارات لليلى تباعدت بهن النوى حيث احتللن المطاليا. ولم ينسني ليلى افتقار ولا غنى ولا توبة حتى احتضنت السواريا. فما طال النجم الذي يهتدى به ولا الصبح إلا هيجا ذكرها ليا. ولا سرت ميلا من دمشق ولا بدا سهيل لأهل الشام إلا بدا ليا. ولا سميت عندي لها من سمية من الناس إلا بل دمعي ردائيا. فلو أن واشم باليمامة داره وداري بأعلى حضر موته تداليا. وقد كنت أعلو حنب ليلى فلم يزل بي النقص والإبرام حتى علانيا. فيا رب سوي الحنب بيني وبينها يكون كفافا لا عليا ولا ليا. فإن تمنعوا ليلى وتحموا بلادها عليا فلن تحموا علي القوافيا. فأشهد عند الله أني أحبها فهذا لها عندي فما عندها ليا. وأخرج من بين البيوت لعلني أحدث عنك النفس بالليل خاليا. أراني إذا صليت يممت نحوها بوجهي وإن كان المصلى ورائيا. وما بي إشراك ولكن حبها وعظم الجوى أعيا الطبيب المداوية. أحب من الأسماء ما وافق اسمها أو أشبهه أو كان منه مدانيا. وإني لأستغشي وما بي نعسة لعل خيالا منك يلقى خياليا. تذكرت ليلى والسنين الخواليا وأيام لا نخشى على اللهو ناهيا. تذكرت ليلى والسنين الخواليا وأيام لا نخشى على اللهو ناهيا.